برز حصل بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس 13. تدريبات على الشدة. برز حصل صدق عدد قدر كذب نعم يظن يحض جنة ذرة قوة كرة سعرت قدمت كذبت زوجت سجرت فجرت سيرت عطلت كورت تطلع تحدث نيسر هم البينة قيمة عشية مذكر أيان إياك لله تجلى تصدى تزكى تولى توابا ثجاجا غساقا فعال كذابا وهاجا ممددة مكرمة مطهرة والسماء والترائب والناشطات والنازعات والسابحات فالسابقات فالمدبرات تبلى السرائر فمهل الكافرين بالخنس
بالخنس الجوار الكنس اهدنا الصراط المستقيم